السلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيتكم بعباءه بفولارها بثمن جد جد خيالي، اما هو 170 درهم. عباءه بفولارها ب 170 درهم. عباءه اللي كتشوفوها جاية في الصاله ديالها كلوش، غتبقى لكم غير ب 170 درهم مع فولارها، سواء خديتي فولار مزركش او foulard simple فغادي يبقاو لك ب 170 درهم، والتوصيل لجميع المدن من طنجه للكبيره ب 30 درهم. اللي بقى لينا دابا هو نوريكم التنسيقات ديال الالوان اللي خدمت لكم فيها. شوفوا ليا هاد الباج هذا كما كتشوفوا راه كلوش، اللهم بارك. بالنسبة للالوان راه كاين تقريبا شي 10 الالوان او اكثر. شوفوا لي هاد الزرق ملكي، شوفوا لي هاد ملك الالوان الاسود. اختاريت انا يكون الفولار هاد اللون هذا، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد التنسيقات اللي درت لكم. شوفوا لي اللون الابيض، بالنسبة للناس ديال العمرة راه تقدري تاخدي هاد العباءة ب 130 درهم بوحديتها وديري لها الفولار اللي بغيتي، وكاينه الا بغيتي فولار مزركش او بغيتي ديري لها حتى foulard simple. بالنسبة لهاد اللون هذا حتى هو، شوفوا التنسيق اللي خدمت لكم معاها. شوفوا لي اللون الموف كذلك، شوفوا اللهم بارك كلوش. الثوب البنات الثوب كريب روزا، باش تكونوا عارفين الثوب كريب روزا يعني شي حاجة اللي معروفة في السوق وباينه. شوفوا الثوب كيفاش كيتحرك، شوفوا الخدمة ديال العباية، شوفوا هاد ال plis اللي جايين في الكتف اللهم بارك. شوفوا هاد الصديفه اللي دايرة لكم فيها هاد ال plis هذا باش تجي مزوقه. اما الفولار راه ما نحتاجوش نهضروا عليه، الفولار راه متر ونص على متر ونص. شوفوا لي اللون البني 170 درهم البنات. هذه راه شنقول لكم، هذه راه هوته، والتنسيقات راه فنين. فولارات اللي ما عجبكش هذا الفولار نديروا لك فولار اخر ماشي مشكل، متوفرين جميع الانواع ديال الفولارات. بغيتي ال simple المزركش الشال كشكاشه اللي بغيتي متوفرة البنات. وشوفوا ليا هذا الموف هذا المفتوح اللهم بارك، rose fuchsia البنات. شوفوا لي مثلا هذا ال bleu marine، هذا ال bleu marine نفس اللون اللي لابسه انايا، غير هذا اختارينا انا نديروا ليه هذا التنسيق هذا، وهذه اللي لبست انا. شوفوا الفولار اللي اختاريت ليها. يعني البنات راه انا ملي كتختاروا لي شي لون كنختار لكم مجموعة من الالوان اللي كنصورهم لكم، وانتم كتعزلوا فيهم اللي بغيتو. شوفوا اللهم بارك، شوفوا الظهر ديالها كي داير في هاد البيهده باش كتعطي هذاك الكلوش. شوف شوفوا اليديدات كيفاش مخدومين البنات. هذا الثوب كريب روزا، فعلا هاد الثمن كاين. عباية بفولارها 170 درهم البنات. بالنسبة للالوان نتوما اللي كتختاروهم. بالنسبة لينا حنايا كاين في مدينة سلا القرية، وكنديروا توصيل جميع المدن المغربية غير ب 30 درهم، وحتى كتوصلك ال commande ديالك وتقلبيها وتشوفيها عاد ممكن تاخديها.